تتكلمي The English؟ mortadella. تتكلمي English؟ Like yes. Yeah. It just اشترينا هاي، عليها promotion صراحة قوي كتير. فلفلة خضراء، فلفلة حمراء، فطر، كمان مرتديلا. بعمل prank باللي عم تشتغل. كبسة. قلت لها جزدانك. هذا جزدان LV بيبيعوه هون، لوز، power bank. شيل شيل، حط هي. هاتوا هدول، هاتوا هدول. بيتر، حط هدول. خلص بلعوهم هدول. بيتر، حط هي كمان. يا بسم الله. Stop guys, stop. You're embarrassing. ست حتى مش اللي بيحذر اللي رقمه أكثر شيء قريب على الفاتورة بدفع. غش انا. 6000. بسرعة بسرعة. 10000. You guys are so ugly and cheap. هو انت اللي لعبتك غلط. خلص خلص. المفروض اللي قريب. How much? اللي قريب ما يدفعش. Because watermelon no barcode. So okay، كله من ال watermelon. Okay. درهمين. درهمين يا رخيص، اشتري مشروب درهمين عن ده جد ده رخيص. العصير. ده العصير القهوة بتاع صحي. هذا راني، مين شرب راني؟ انت شربت راني يا كلب. يا غالي. راني. 2 درهم. راني. 2 درهم. Okay guys، وصلت على البيت، صار وقت بلش. هون عنا الفلافلة، راح نحطها هون هيك هيك. هلا صح بدنا وحدة أكبر، بس معلش عادي بتمشي. هون ولازم نغسله. So بسم الله. أهم شي النظافة يا بنات، أهم شي. Okay. Okay، طبعا عبيت حالي مي، لازم يعني ما في انا اشتغل اذا ما بعبي حالي مي. هلا رح نقطع الفليفلة. انا نسيت اقطعها، انظف هي بالاول. Okay، هلين راح تحط الدجاج على المي لانه لازم نغليه. وهلا افرجيكم بس تغسله وتنظفه شو انا بستخدم، شو بحط مع المي. So هيك. انا بحب الفليفلة تكون كبيرة صراحة، هاي عم تزعجني.